مرحبا سيادنا. الناس اللي كتعاني من نقص فيتامين دي والأرق وقلة النوم والإمساك المستمر وعندها مشاكل في العظام، اليوم عندي لكم وصفة طبيعية غنية بالفيتامينات وبديلة على الحبوب الموجودة في الصيدليات. الوصفة راه صحية 100% وكتساهم أيضا في علاج التهاب المفاصل وكتقضي على السعال الحاد ونزلات البرد والإنفلونزا ومقوية للبدن. أول مكون غنحتاجوه هو ربعة ديال الكرموس اليابس، نقطعوه بهذه الطريقة ونجيبو قنينة زجاجية كيما هادي ونديروه فيها، ثم نضيفوا ليه معلقة كبيرة ديال الزعتر ونص معلقة صغيرة ديال الحبة السوداء أو ما يسمى بالسانوج، ثم نضيفوا ليهم 4 ديال العواد ديال القرنفل ومعلقة كبيرة ديال الفليو، ثم معلقة كبيرة ديال الزنجلان، ثم نضيفوا لهم زيت الزيتون كما كتشوفوا ونحتفظوا بهم في مكان جاف ونتناولوا معلقة صغيرة كل يوم قبل النوم. طريقة راه سهلة الإخوان والوصفة راها جد ممتازة